جماعة الخير، مساءكم سعيد. في أكمن صعلوك، أكمن حقير عم يحكي إنه الشوام خصوصا والسوريين عموما بخلة. انزل على الشام حبيبي، وقف على أي بياع شاورما، قل له خرطش لي إياها، زبط لي إياها، شكلس لي الأمور، شوف كمية اللحمة اللي بيحط لك إياها. فوت على أي مطعم بالشام بيفرد لك سفرة من أولها لآخرها مع صحن فواكه، ضيافة ومن نفس، ومن نفس يا معفن. بالمقابل صديق إلي من جنسية عربية بدون ذكر أسماء قال لي مرة رحت على محل حلو شرقي وطلب كنافة، فطلب كان يعني طلبية كبيرة 3 كيلو، فمن كتر ما له نتن وبخيل صاحب المحل حط له على 3 كيلو كنافة علبة قطر وحدة. قال لي أنا طلعت أندل منه، قلت له ليش حاطط وحدة؟ بدي كمان علبتين. قال له هدول حقهم مصاري. قال له بلاش. راح طلب منه كل كيلو بفاتورة مشان يجبره يحط له علبة القطر يعني مع كل كيلو. هاي نبذة بسيطة عن الكرم الحاتمي والفرق بين الشعب السوري، الشعب السوري يلي ماله شعب كحتوت وبخيل مثل ما بعض هالصعاليك الحقرة عم يحكوا علينا. باي.